السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غنقدم لكم واحد الاكلة خفيفة يمكن لكم ديروها في العشاء. غنحتاجو الفلفله مقطعه شرائح، بصله مقطعه، مطيشه مقطعه مربعات، والصوصيص وشوية الربيع، الملحة، البزار، واحد الراس ديال الثومه وشوية ديال التحميره. غنديرو الزيت في المقله تسخن، 4 المعالق ديال الزيت، انا راني déjà درتهم. ملي تسخن الزيت غنديرو الصوصيص، بعد ما سخنات لينا الزيت غنديرو الصوصيص. نديرو باش يتقلى شوية، غنزيدو شوية ديال الملحة وشوية ديال الابزار، صافي، وغنخلوه يتقلى. بعد ما تقلى لينا الصوصيص غنهزوه، نحيدوه من الزيت. وغنديرو هذيك البصله في هذيك الزيت اللي قلينا فيها الصوصيص. غنخلوها تشحر حتى تدبال عاد نكملو. بعد ما تشحرات لينا البصله مزيان غنضيفو ليها الفلفله مقطعه، غنخلوها تشحر معاها واحد شوية. عاد من بعد ما تشحرات لينا الفلفله غنزيدو مطيشه اللي مقطعه مربعات، غنزيدو شوية ديال الربيع، غنزيدو داك الراس ديال الثومه وشوية ديال التحميره، غير شوية ما نكثروش، شوية البزار ما نكثروش حيت درناه في الاول، وشوية ديال الملحة. صافي غنحركوه مزيان ونخليوه يطيب. من بعد ما طابت لينا ديك المطيشه والفلفله فحنا غنزيدو الصوصيص. المهم انا راني قطعته، اللي بغى يقطعو يقطعو، اللي بغى يخليه بحال هكا يخليه. صافي غنخلوه واحد 3 دقائق. من بعد ما كيطيب فهو كيجي على هذا الشكل. نتمنى تجربوه، راه غيعجبكم الصراحة، كيجي بنين بزاف وسهل واقتصادي وبالنسبة حتى اللي ما عندها الوقت دغيا تيوجد. المهم نتمنى انه يعجبكم. الى عجبكم الفيديو تابوناو في la chaîne ديالي وخليوه like، بارطاجيو، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.